أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. سبحان الله. إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل إسماعيل وإسحاق
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب عالم الغيب والشهادة هو هو الله الذي لا إله إلا هو الملك المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله